مساء الخير عليكم، ازيكم حبايبي؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايبه لكم كنز للشعر، حاجه حلوه جدا ومفيده لتساقط الشعر وللقشره، وبتطول الشعر كمان وبتمنع التقصف والهيشان. طبعا احنا عارفين كلنا فوليك اسيد، ده طبعا احنا كلنا كنا بناخده. في بي 6 وبي 12، هو مفيد جدا للجسم ومفيد جدا للشعر. النهارده هنجربه معانا للشعر. اخدت 3 حبات من البرشام، دوبتهم في ميه زي ما انتوا شايفين كده، ميه دافيه. هنقعد نقلب فيها جامد طبعا. يعني ممكن لو انتوا عايزين بقى تكسروها بايد الهون في كيس كده صغير علشان خاطر يدوب معاكم بسرعه. ومعانا معلقتين من القهوة، طبعا احنا عارفين فوائد القهوة للشعر. حمام كريم، المنك حلو قوي بتاع الافوكاتو، ده بتاع الافوكاتو، الجوجوبا وزبدة الشيا. هما 3 حاجات بس اللي احنا بنستخدمهم، البرشام والقهوة والحمام الكريم. طبعا بص، احنا هنجيب علبة فاضية وهنحط فيها المكونات بتاعتنا ونحطها نستخدمها. واول شهر هنستخدمهم 3 مرات في الاسبوع، وبعد كده بعد شهر هنستخدمه مرة واحدة في الاسبوع علشان تجيب نتيجة معانا فورية. فهنستخدمها 3 مرات في الاسبوع. لازم يكون الشعر نضيف، يكون مغسول بالشامبو كويس زي ما انتوا شايفين معايا كده. انا بدوب البرشام. اخدنا 3 من حبات البرشام، تمام. فوليك اسيد اللي هو دوت اللي هو الاصفر. هقول لكم بقى الخطوه اللي جايه هنعمل فيها ايه. طبعا كده البرشام دوبناه كله. هنجيب القهوه. طبعا احنا عارفين قد ايه الكافيين حلو جدا للشعر، وبنستخدمه كمان يعني بنجيبه غالي، شامبو غالي بيكون فيه كافيين زي ما انتوا شايفين كده. طبعا احنا ليه حطيناه على الحمام الكريم ما حطيناهوش على شامبو؟ علشان القهوة بتنشف الشعر، تمام. عشان كده احنا استخدمناه على حاجة طرية بتطري الشعر بدل الشامبو. طبعا انت بتغسلي طبعا شعرك عادي جدا بالشامبو، بعد كده بتستخدمي المكون ده بالحمام الكريم، تقعدي بيه نص ساعة على شعرك. عايز تقعدي بيه ساعة بس، بعد يعني اطول من كده لا، نص ساعة او ساعة كبيرك قوي. وبعد كده بنشطفه وما بنغسلوش تاني بالشامبو. هنحط دلوقتي الحمام الكريم، او زي ما انتوا شايفين ده طبعا المكون بتاعنا. حطيت 5 معالق حمام كريم، تمام. كل ما تزودي كل ما يبقى احسن في الحمام الكريم علشان يقعد معاكي. انت طبعا تستخدميه 3 مرات في الاسبوع، تمام. طبعا زي ما انتوا شايفين كده اهو. هنعمل ازاي بقى شعرنا؟ هنقسم شعرنا 4 تربع، وهناخد جزء جزء وهندلكه كويس قوي، فروة الراس بالخصل نفسها بالشعر كله، اهم حاجة الاطراف بالحمام الكريم طبعا المكون اللي احنا عاملينه دوت. وبعد كده بنغلف شعرنا بكيس بلاستيك او بونيه، او لو عندك برو كاب ممكن تعمليه. بيقعد طبعا نص ساعة او ساعة، وبعد كده بتشطفي شعرك، تمام. ده طبعا هما 3 مكونات، والبرشام دوت رخيص يعني مش غالي. فطبعا احنا هنعمل المكون ده زي ما انا قلت لكم. طبعا داخل علينا طبعا رمضان والعيد، لازم نهتم بشعرنا قبل ما نصبغ شعرنا. فانتوا المكون ده قلنا 3 مرات في الاسبوع ولمدة شهر، وبعد كده مرة واحدة هتبقى في الاسبوع، تمام. يا ريت تجربوها. واهم حاجة فروة الراس علشان تساقط والقشرة.
مفيش اي ضرر من الموضوع دوت. طبعا انا عملته زي ما قلت لكم حمام كريم، انا ممكن كنت احطه في الشامبو بس بينشف الشعر، فاحنا عايزين حاجه تطريها ويبقى في لمعان، فاحنا يعني نعمله بالحمام الكريم. الطريقه دي حلوه قوي، جربوها للشعر، وان شاء الله يا رب يكون الفيديو عجبكم. وما تنسوش تعملوا اشتراك، ما تنسوش تعملوا لايك والتعليقات، ومستنيه تعليقاتكم.